وبكره تدخلي الكليه اللي انت عايزاها ويقولوا لك برافو، انت عملتيها ازاي؟ مش لازم اللي حواليك يقولولك برافو علشان تكملي. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين، وحشتوني جدا جدا جدا. واخيرا هقول لكم اهلا بيكم في حلقه جديده من سما ستوك. كتير كان بيجيلي احباط من فكره ان انا مثلا بنزل لسه فيديو على السوشيال ميديا، انا لسه مش معروفه قوي، بنزل مثلا فيديوهات وما بتتشافش قوي، او اللي بيشوفها بس الدايره المقربه مني، اللي ببقى حاطه طموحات وان انا الفيديو هيتشاف، وببقى عامله مجهود في السكريبت وعامله مجهود في التصوير وكده، وملاقيش الاقبال كفايه عليه. فكنت بجد بيجيلي احباط كبير جدا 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 لمجرد ان هو ما بيتشافش. وكنت بيجيلي وقت بقول طب خلاص، يعني الناس ما بتشوفوش، فخلاص انا مش هقدم حاجه. وكنت بجد ببقى في الزون دي كتير جدا، وبيجيلي احباط لدرجه بقول يعني نفسيتي مش احسن حاجه وكده. فافتكرت ان انا كان حصل لي نفس الموقف ده، بس مش معايا، كان مع واحده صاحبتي كانت برضو نفسيتها مش احسن حاجه، وعماله بتحكي لي ان هي برضو بتقدم فويس اوفر وكده، وان هي بتقدم حلقات ومش متشافه برضو، وان هي حاسه ان هي مش شاطره. وبجد انا بالنسبه لي كنت شايفاها شاطره جدا جدا جدا، وبتعمل اللي عليها، وبتقدم فعلا مجهود في الحاجه اللي هي بتعملها. فقلت لها جمله انا افتكرتها بعد كده، قلت لها اعملي الحاجه اللي انت تحبيها، او قدمي الحاجه حتى لو انا بس اللي هتفرج، يعني حتى لو انا بس اللي هشوف وهتفرج، انا بجد مهتمه باللي انت بتعمليه وبيعجبني، مش مجرد بس ان انت صاحبتي، بجد انت شاطره وموهوبه. لما جات لي لحظه ادراك كده، اللي هو انا ما بعملش كده ليه مع نفسي؟ يعني ليه لما بيجيلي احباط ما بقولش لنفسي اعملي، حتى لو بس شخص واحد هو اللي هيشوف، حتى لو شخص واحد هو اللي هيستفيد. لو اخدت بجد المبدأ ده، لو عملت لمجرد ان انا بس بعمل الحاجة اللي انا بحبها ومش مستنيه لها مقابل، بجد لو انتوا عملتوا كده في حياتكم هتحسوا بفرق شاسع. انتوا مش مستنيين مقابل اللي انتوا بتعملوه. لو انت بتقدمي نصيحة لصاحبتك، انت مش مستنيه ان هي تعمل حاجة في المقابل. الصوت صعب. لو انت بتقدمي اي حاجة، ما تستنيش مقابل ليها. لو انت بتشتغلي حاجة انت بتحبيها، بجد ما تستنيش عائد منها، علشان ما تضايقيش. يعني خدي الرحلة، وخدي ان انت بتحبي الحاجة دي وبس. وكنت شفت بنوتة تتكلم في فكرة بجد بجد استوقفتني جدا جدا جدا. احنا ليه ما بنعملش الحاجة لمجرد ان احنا متحمسين لها؟ يعني انا بحب الفيديوهات، بحب اتكلم عن حاجات بتهمني وبتهم ناس تانية، ليه ما باخدهاش بفكرة ان انا متحمسة ان انا اعمل الحاجة دي؟ انا متحمسة ان انا اعمل سكريبت، متحمسة ان انا اصور انزل فيديو الناس تستفيد منه. ليه مش باخدها بانرجي ان انا بفكرة او بطاقة ان انا متحمسة للحاجة، مش ان انا خايفه منها، ان انا اقعد افكر انا بقالي كتير جدا ما نزلتش فيديو، طب الفيديو ممكن ما يكونش احسن حاجه، ما تبقاش كواليتي احسن حاجه، الصوره، الصوت. انا لو قعدت افكر، يعني انا ال الخلفيه اللي ورايا مش احسن حاجه، بس صورت وخلاص. يعني قلت انا لو قعدت افكر في الموضوع ده، وان انا اصور في احسن مكان وفي احسن صوت، مش هعمل حاجه. فاحنا ناخد الحاجه بحماس بدل ما ناخدها بخوف. فبجد فكرة تحفة، فكرة عظيمة. يعني غير ان انت لو اخدتي بالك ان كل حاجة بتسبب لك احباط او بتسبب لك تعاسة في حياتك عامة، هي افكارك. كل حاجة دي جاية نابعة منك، نابعة من افكارك انت، محدش قالك عليها. يعني اغلب بجد الحاجات اللي بتسبب لنا احباط، ممكن اكيد ان حد تاني هو اللي احبطنا، بس بجد ان احنا اللي احبطنا نفسنا بنفسنا. يعني بجد في كوت بحبها جدا اسمها مصدر تعاستك وسعادتك هي افكارك. بجد انت لو فكرتي فيها ثانية، هتلاقي ان انت اللي بتحبطي نفسك بنفسك. انت اللي شايفة ان انت قليلة، وشايفة ان انت ما تقدريش تعملي الحاجة دي. بدل ما تحبطي نفسك، شجعيها، شجعيها بجد، وبطلي تحبطي نفسك وتقللي منها. في اشخاص حوالينا بيحبطونا، دول حاجة تانية، قاصدين ان هما يحبطوكي. وفي اشخاص مش بيدعموكي. يعني ايه مش بيدعموكي؟ يعني ولا بيقولوا لك شاطره ولا بيقولوا لك انت مش شاطره، يعني هما في النص كده، انت مش فاهمه موقفهم. يعني
انا حاسه ان هو ممكن ما يبقاش حاجه غير ان هم مش فاهمين انت بتعملي ايه. ممكن مثلا انا كسما لسه بنزل فيديوهات، ممكن ناس كتير ما تبقاش عارفه انا لسه بعمل ايه، عشان انا نفسي ممكن ما كنتش لسه عارفه. مش بيدعموني، مش لفكره ان هم ما بيحبونيش، لفكره ان هم مش عارفين انا لسه بعمل ايه، مش حكايه حاجه. ففي ناس ممكن ما تكونش عارفه فعلا انت لسه بتعملي ايه، ممكن لسه بيترقبوا ايه اللي انت بتعمليه، مستنيينك تعملي انجاز كبير فيشجعوكي مثلا او كده. والناس اللي بجد بيحبطوكي لمجرد ان هما بيحبطوكي، اسمعي وخرجي، اسمعي وخرجي بجد. يعني اللي شايف ان انت مش هتحققي حاجه في حياتك، مش هتشتغلي، مش هتجيبي مجموع عالي، بجد يا جماعه الناس دي صعبين قوي، وخصوصا خصوصا لو في دايرتك المقربه، لو في الدايره اللي هي عيلتك، تبقى صعبه قوي. بس اسمعي وخرجي من الناحيه التانية. لو حد شايف ان انت مش هتدخلي الكليه اللي انت عايزاها، وان انت بجد ما بتعملش اللي عليكي وما بتذاكريش كويس وبيحبطوا فيكي، قول لهم ايوه صح، واشتغلي على نفسك. مش لازم تقولي، يعني اشتغلي على نفسك، وحطي في دماغك ان انت هتبقي حاجه وانت تدخلي الكليه اللي انت عايزاها، وبكره تدخلي الكليه اللي انت عايزاها ويقولوا لك برافو، انت عملتيها ازاي، يا سبحان الله. فبجد ما تحبطيش ما تحبطيش ما تحبطيش، حتى لو بجد حد واحد بس اللي بيشجعك، او لو مفيش حد بيشجعك خالص، شجعي انتي نفسك وخليكي جيشك الوحيد. وبجد خلي، يعني مثلا لو حد بيحبطك خليها حافز ليكي، اللي هو ايه، والله اللي عملت الحاجه دي عندم فيكي وفيها، علشان اثبت لكم ان انا شاطره، واثبت لكم ان انا فعلا موهوبه. وبجد انتوا شطار جدا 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 وموهوبين، وبجد ما تحبطوش. ودي رساله لاي حد بيشوف الفيديو ده، ما حدش يستاهل ان هو يحبطك وان هو يقلل منك ايا كان هو ايه، بجد. وبس كده، دي كانت رساله الفيديو، واشوفكم في حلقه جديده من سما ستوك. بحبكم قوي.